السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو السيزون بريمير للعرض، وهو طبعا بدايه الموسم الجديد من عرض الرو، فبيتسمى السيزون بريمير. ويعني متحمس جدا للعرض ده لاني معلنين او اعلنوا عنه بقالهم فتره، واعلنوا عن كذا حاجه هتحصل فيه. فخلينا ندخل لتحليل العرض. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا باول حاجه في العرض، ماتش ثماني ميكس ما بين امريكان ميد ضد وايت 6. وشفنا ماتش ممتاز ما بينهم، عملوا كل اللي نفسكم فيه لان ماتش ستريت فايت، فمفتوح فيه كل حاجه، استخدموا كل حاجه موجوده حواليهم، ترابيزات، كراسي، سله زباله، كيندو ستيك، طفايه حريق، كل اللي نفسكم فيه استخدموه في الماتش. بصراحه كان ماتش ممتاز وكانت بدايه قويه جدا للعرض. قدر في الاخر فريق وايت 6 ان هم يفوزوا، وحتى شفنا في الاخر انكل هاودي بيدخل وبيعمل سيستر ابيجيل، وفي الاخر فاز الفريق. فاعتقد كده خلاص دي نهايه العداوه ما بين امريكان ميد ضد وايت 6. بعد كده اعلنوا ان عرض الرو من يوم 7 اكتوبر لحد اخر السنه هيرجع لساعتين بس مش 3 ساعات. فهو اصلا قبل كده كان زمان عرض الرو كان بيبقى ساعتين بس لحد الحلقه 1000 سنه 2012 بقى 3 ساعات، لكن دلوقتي هيرجع ليه ساعتين بس من اول 7 اكتوبر. ده لان اصلا شبكه يو اس اي كانت عامله عقد مع دبليو دبليو اي، والعقد هينتهي في شهر اكتوبر، وطبعا عرض الرو هيروح لنتفليكس من اول السنه الجديده. فتقريبا اتفقوا مع بعض ان هم يو اس اي تاخد العرض لحد اخر السنه بس يخلوه ساعتين بس. مش عارف بقى بعد ما يروح العرض لنتفليكس من اول السنه هل هيفضل عرض الرو ساعتين بس ولا هيرجع تاني ل3 ساعات؟ ده محدش عارف دلوقتي، لكن لو عرفت معلومه يعني هقول لكم في الفيديوهات اللي جايه. واعلنوا عن ان في ماتش في باد بلاد العرض الشهري الجاي، هيكون ماتش على لقب السيدات ما بين البطله ليف مورجان ضد ريا ريبلي. فاول ماتش اعلنوا عنه في باد بلاد. بعد كده دخل فين بالر للحلبه وقال: يا دايمن بريست، انت اللي بوظت الجاجمنت داي مش انا، وانت بوظت عليا اني اكون بطل عالم. شفنا دايمن بريست بيدخل وبيقول لفين بالر ان انا بجري وراك في كل حته وانت بتهرب مني، النهارده هنتقم منك اخيرا. ففين بالر قال له: لا، انا بطلب منك ان احنا نلعب ماتش 1 ضد 1 في عرض باد بلاد. فطبعا دايمن بريست قال له: انا موافق. وقبل ما يبداوا ان هم يضربوا في بعض دخل الجاجمنت داي ووقفوا كلهم ضد دايمن بريست وبدا يضربوا فيه علشان تدخل ريا ريبلي بالعكاز وتيجي من وراها ليف مورجان تضرب في ريا ريبلي هي كمان. وبداوا كلهم اتجمعوا على دايمن بريست وريا ريبلي. لما روقوهم بصراحه تروقوا الاثنين لحد ما شفنا جاي اوسو بيدخل ومعاه كرسي وبينقذ ريا ريبلي ودايمن بريست وخلى الجاجمنت داي يجروا. فالعداوه دي اعتقد برضه هتنتهي في باد بلاد لان مستمره بقالها فتره، الجاجمنت داي ودايمن بريست وريا ريبلي. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع برون سترومان، بيقول اني اي نعم لسه بشتكي من اللي حصل مع برونسون ريد، لكن انا مش هتحجج وانا جاي للادي علشان افوز واقرب من لقب القارات. فجاله برون بريكر وقال له ان انت اي نعم وحش، لكن السبب الوحيد انك لسه واقف على رجلك هو انك لسه ما لعبتنيش في الحلبة 1 ضد 1. فبرون سترومان قال له: هشوفك قريب. بعد كده نروح لماتش على القاب التكتيم للسيدات ما بين الابطال بيانكا بالير وجيت كارجيل ضد البا فاير وايلا دون. عملوا ماتش كويس، قدر في الاخر الفريق جيت كارجيل وبيانكا بالير ان هم يفوزوا ويحافظوا على القاب التكتيم بتاعتهم. ما اعتقدش ان هم يخسروها قريب بصراحه لان يستحقوا رن طويله شويه. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع ال دبليو او، بيقولوا ان احنا دراجون لي جهزناه وهو جاهز علشان يقابل الجاجمنت داي. فجوهم الجاجمنت داي وفين بالر قال لي ري ميستيريو ان انت لو ما بطلتش تدخل في شؤوننا تاني هتكون انت اللي عليك الدور يا ري ميستيريو. فري ميستيريو قال لفين بالر: خليك ماشي ورا دومينيك ميستيريو الغبي ده. ف يعني ري ودومينيك شفناهم بيقفوا قصاد بعض مره كمان. بعد كده دخل بريت هارت للحلبه ورجع بريت هارت اخيرا. بصراحه يعني كويس ان احنا نشوفه تاني في الحلبه. قال اني
انا فخور ان انا اكون بطل كندي، وكل الابطال الكنديين بيقدموا افضل شيء عندهم، وانا كنت الافضل زمان والافضل دلوقتي والافضل في اللي جاي او المستقبل. فشفنا جونتر بيدخل وبيقول لي بريت هارت انت اي نعم كنت الافضل زمان، لكن انت دلوقتي واقف قدام الافضل دلوقتي والافضل في المستقبل، انت بالنسبه لي مفضل لكن انت مش اكتر واحد مفضل عندي، انت رقم 2 بعد جولدبرج عندي. فهو بيحاول يستفز بريت هارت. فشفنا سامي زين بيدخل وبيقول لجونتر انت عارف انت بتكلم مين، انت واقف قدام بطل كندا، وده اللي خلى معنا يعني عمل معنا انك تكون بطل اصلا، طالما انت بتتكلم ان انت بطل دلوقتي، ده اللي خلى الناس او خلى معنى كلمه بطل هي ايه. فقال لي جونتر ان انا عمال اتحداك على ماتش على اللقب بتاعك، لكن انت بتجري مني وبتهرب، فلو انت جامد وبتقول ان انت جامد فايه رايك تقبل ماتش ضدي ونلعب المره الثانيه ضد بعض على لقب القارات. فجونتر قال له انا مش موافق وخرج من الحلبه وعايز يمشي. فبريت هارت قال ده مش شكل بطل، انا شايف ان ده شكل جبان. فرجع تاني جونتر وكان عايز يخش ليه بريت هارت، لكن وقف قدامه سامي زين، وجه جونتر يضرب سامي، لكن قدر سامي زين يبدا يضرب فيه لحد ما دخل الحكام وفصلوا ما بينهم. فاعتقد هتروح خلاص دي ماتش في باب بلاد، هم ما اعلنوش رسمي لسه، بس اعتقد هتروح في باب بلاد ماتش ما بين سامي زين ضد جونتر على لقب القارات. وبرضه كان كويس ان سامي زين يعني يقف في الاخر مع بريت هارت، فيعتبر ان بريت هارت بيدي الشعله او بيدي الشمعه لسامي زين، يعني ان هو بيخليه او بيرفع قيمته في الشركه. بعد كده نشوف خلف الكواليس بيت دان جاله برون بريكر بيقول له وانت كان اسمك ايه زمان، كان شيمس مسميك ايه؟ فقال له انا هكسب النهارده وهاجي ادمرك علشان اخد اللقب بتاعك منك. فبرون بريكر قال له انت عمرك ما تقدر تكسبني في ماتش. فشفنا بيجي من ورا بيت دان شيمس ويضرب بيت دان، وجوهم الحكام علشان يمنعوا شيمس. بعد كده نروح لماتش ما بين دراجون لي ضد دومينيك ميستيريو، واثناء الماتش شفنا الWO والجاجمنت داي بيضربوا في بعض وخرجوا بره الارينا علشان نشوف ليف مورجان بتدخل وبتضرب دراجون لي من غير ما الحكم يشوف، علشان تساعد دومينيك ميستيريو ان هو يقدر يفوز في الماتش، وكسب فعلا الماتش دومينيك ميستيريو. فبعد كده نروح لخلف الكواليس، يعني جيت كارجير وبيانكا بالير ماشيين، فقابلوا دامج كنترول اللي قالوا لهم انتوا مش هتقعدوا معاكم الالقاب دي كتير، فخلوا بالكم من الالقاب بتاعتكم علشان هتخسروها قريب. فاعتقد ان خلاص دامج كنترول هيخشوا على القاب التكتيم قريب، او هم المنافس الاقرب لالقاب التكتيم للسيدات. بعد كده نروح لماتش تاك تيم سداسي ما بين سونيا ديفيل وشينا بيزلر وزوي ستارك ضد لايرا فالكيريا وزيلينا فيجا، ومعاهم واحده مش معروفه. فقبل الماتش ما يبدا سونيا ديفيل قالت انت يا زلينا انت ولايرا ايا كان هي مين اللي معاكم هتيجي تتضرب زيكم بالظبط، فخلينا نعرف هي مين. ودخلت ناتاليا ورجعت علشان تساعد زلينا فيجا ولايرا فالكيريا، وبصراحه كان متوقع ان هي اللي هتكون الشخص الثالث في الماتش، علشان طبعا العرض بيتلعب في كندا وهي كنديه، زائد ان ابوها بريت هارت كان موجود كمان في العرض، فكان لازم او كان متوقع ان ناتاليا هي اللي هترجع وتقف جنب زيلينا فيجا ولايرا فالكيريا. شفنا ماتش كويس بينهم الستة، قدر في الاخر فريق زيلينا وناتاليا ولايرا ان هم يفوزوا في الماتش. بعد كده نشوف خلف الكواليس ناتاليا واقفه مع لايرا فالكيريا وزيلينا فيجا، فجالهم بريت هارت وقال لناتاليا مبروك. والسيجمنت ده او الحته اللي خلف الكواليس دي يعني هي اقل من 30 ثانيه واصلا مش هتضيف حاجه، بس انا اعتقد ان اللي حصل هو ان بريت هارت او ناتاليا قالوا لاداره الWWE ان احنا عايزين نظهر مع بعض في لقاء على الاقل خلف الكواليس مع بعض. فاعتقد هو ده اللي حصل، لان ان هم يعني يشيلوا الكاميرا من عليهم بسرعه كده، فده ما كانش من المتخطط له، لكن كان مجرد يعني هديه لبريت هارت وناتاليا. بعد كده دخل درو ماكنتاير للحلبه وقال ان سي ام بانك قال الاسبوع اللي فات انه خلاص انتهى مني وجاهز انه يلعب على لقب عالم، لكن انت لسه ما انتهتش مني يا سي ام بانك،
انا انت شفت قبل كده انت ضيعت عليا 3 فرص عالم او لقب عالم، فانا لازم ادخل وادمر عليك الفرصه دي، وانت لسه ما انتهتش مني وانا كمان لسه ما انتهتش منك. بعد كده شفنا دروب بيقول لي ويد بارت ان انت كنت صديقي، لكن ايه اللي خلاك تتدخل ما بيني وما بين سي ام بانك؟ ولو حصل منك ده تاني انا مش هسكت. فشفنا ادم بيرس بيدخل وبيقول ان انا اتكلمت مع سي ام بانك النهارده وقال لي زي ما انت بتقول يا درو ان هو برده لسه ما خلصش منك. درو ماكنتاير قال له لو الكلام اللي انت بتقوله ده صح فايه رايك تخلينا نلعب مع بعض تاني؟ فادم بيرس قال له خلاص انتوا هتلعبوا بعض تاني في ماتش هيل ان سيل في عرض باد بلاد. وزي ما انا توقعت بالظبط يمكن يجي شهر كمان فات ان هيختموا العداوه بتاعتهم في هيل ان سيل، والاشاعات كلها كانت طالعه ان الموضوع هيخلص على كده. فخلاص بقت موضوع رسمي في عرض باد بلاد اللي هيكون يوم 5 اكتوبر. هتكون نهاية العداوة ما بين سي ام بانك ضد درو ماكنتاير اللي كانت عداوة ممتازة بصراحة، ولسه كمان مستمرين فيها لحد يوم 5/10. بعد كده نشوف خلف الكواليس زاميز واقف مع كارين كروس. كارين كروس بيقول له ان انت دلوقتي ضايع واحنا هنرجعك لمستواك تاني. فجالهم اكزيفير وودز بيقول لي زاميز ما تسمعش كلامه، ده بيحاول يلخبطك مش اكتر. فزاميز قال له انت فاكرني مش عارف هو بيحاول يعمل ايه؟ ده انا اللي اخترعت الحركة اللي هو بيعملها دي. لكن هو برضو عنده حق في بعض الاشياء، اني انا دلوقتي فعلا ضايع ومش انا زاميز اللي كسبت جون سينا في راسلمانيا. فمشي زاميز وجه كوفي كينغستون ليه اكزيفير وودز بيقول له ان انا جبت لنا ماتش على القاب التكتيم الاسبوع اللي جاي. بعد كده نروح لماتش ما بين ري ميستيريو ضد فين بالر. شفنا اثناء الماتش ان فين بالر عمل اخضاع لري ميستيريو وهو ماسك الحبل، فالحكم عد لحد 5 وفين بالر برضو مرضيش يفك الحركه، فبالتالي الحكم لغى الماتش لصالح ري ميستيريو. وفين بالر ما اهتمش اصلا بالماتش، مش مهتم بالماتش، فضل يضرب في ري ميستيريو بعد الماتش، فاعتقد ان هو اصابه كمان يعني. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع إليا دراجانوف بيقول ان انا عايز الجائزه بتاع المسابقه دي وعايز افوز بلقب القارات. فجه برون بريكر اللي لف على ال4 منافسين وقال لي إليا دراجانوف ان انا كسبتك قبل كده، بس لو عايزني اكسبك تاني اكسب ماتش النهارده وقابلني علشان اكسبك تاني. فجالهم او عدى من عليهم جاي اوسو وبص لبرون بريكر ودخل للحلبه. بعد كده نشوف خلف الكواليس البرومو من جاجمنت داي بيقولوا ان احنا اللي حصل النهارده مجرد رساله للكل علشان ان احنا مسيطرين على عرض الرو، وفي باب بلاد هيكون الوضع أسوأ من كده بكتير. طبعا احنا أصابنا ال WO وأصابنا داميان بريست وريا ريبلي. فبصراحة عرض الرو النهارده كان جاجمنت داي مسيطرين عليه بشكل كبير. بعد كده نشوف او اعلنوا ان عرض الرو اللي جاي هيكون عودة سي ام بانك، هيرجع عليه عرض الرو، وكمان ماتش على القاب التكتيم ما بين نيو داي ضد جاجمنت داي. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش رباعي لتحديد المصنف الاول على لقب القارات ما بين بيت دان، جاي اوسو، برون سترومان وإليا دراجانوف. عملوا ماتش ممتاز. شفنا اثناء الماتش دخول برونسون ريد ورجع وكسر ترابيزه التعليق على برون سترومان، فبرونسون ريد رجع وهيكمل عداوته مع برون سترومان. شفنا في اخر الماتش فوز جاي اوسو وبقى هو المصنف الاول على لقب القارات، حتى دخل برون بريكر للحلبة ووقف قصاد جاي اوسو وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. كان متوقع جدا ان جاي اوسو هو اللي يفوز، لاني زي ما انا قلت قبل كده ان البروموهات ما بينهم يعني متفوقة جدا على البروموهات ما بين برون بريكر والمنافسين التانيين. فكان واضح من البداية ان جاي اوسو هو اللي هيكون او هيلاعب برون بريكر، وفعلا حصل زي ما انا كنت متوقع. هيكون ماتش كويس، جاي اوسو ضد برون بريكر اكيد هيكون ماتش كويس. معرفش هيحصل امتى، ممكن يبقى في باب بلاد، فلسه ما اعلنوش رسمي، بس هنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. عرض النهارده كان ممتاز بصراحه، السيزون بريمير وكنت متحمس له، فعلا حماسي جه على قده. فتقييمي لعرض ماندي نايت رو الا لادي هو 10 من 10 بصراحه، يستحق.
في كل اللي نفسكم فيه، عودات تمام، ماتشات كويسه تمام، بروموهات كويسه، اي اللي انت نفسك فيه كله موجود في عرض النهارده. فبصراحه كان عرض ممتاز ويستحق تقييم 10. متحمس كمان لعرض سماك داون اللي جاي، اللي هيكون برضو السيزون بريمير ليه عرض سماك داون، وهيكون اول عرض سماك داون في قناه USA. فبرضو متحمس للعرض ده. ما تنسوش يا جماعه تشتركوا في القناه لو مش مشتركين، وتعملوا لايك للفيديو، وما تنسوش تتابعوا سلسله تختيم الالعاب على القناه. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.